الربيع. ايه تشجيعات هاجر، تصفيقات تصفيقات تصفيقات. خرجتي عليا الصيمكه. اصباح الخير والربح والتيسير اغلى متابعين، نتمنى من الله العلي القدير تكونوا بخير وعلى خير وتشاهدوا هذا الفيديو في صحة جيدة إن شاء الله. هي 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 هذه المتابعين من ألذ الوصفات اللي تتعجبني الصراحة، بيني وبينكم فيها تمارة، ولكن راه ملي كطيب مع حميمسات لويبيات كوي سميتهم ريات كتجي يا سلام. هاجر صباح الخير. صباح الخير والرباح والرباح والتيسير. والتيسير. كي دايرة؟ الحمد لله. هانيه. اللهم لك. شحال شكروا المتابعين في داك الطعام ديال البارح. وي. حيانا المتابعين، تتشكروا تتشكروا. المهم المتابعين السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله، نتوما وليداتكم عائلاتكم وحبابكم كاملين تكونوا بخير على خير. المهم اليوم جيت كندير التقليه، راني بعدي تنقطع، قطعت هادشي مازال ليا هادشي عاد غادا نقطعو وغندير تسلق واحد شوية وعاد غادا ماشي شوية شوية هي كتبقى السليق تسلق وعاد ندير فيها الشي الاخر ان شاء الله. المهم غادي نتبعوا الطريقة ديالنا المتابعين في تحضير التقليه بالحميص اللي غادي تكون. نديرها غير بوحدها بلا ما ندير. لا لا ما كانش الحمص ما كاين والو. ياك. ما كانش الحمص ما كاين والو، ضروري الحميص. المهم الخوت هادو دابا راه من بعد ما تغسلات والمسائل وهذا كانت مغسوله في الفريكو، جبدتها من الفريكو غير فزقتها في الماء تطلقات وصافي وتنقطعها. صافي. دابا شحال شنو غنديرو لها؟ نقطعوها نديروها في المياه تسلق. نديرها تسلق وغادي نرجعو مع المتابعين نوجدو العطريه والمسائل. عاد نشرملوها. المهم المتابعين خليكم معنا ما تمشيو فين. احنا جينا لا تقولوا ما جينا، احنا جينا لا تقولوا ما جينا. اخواني اخواتي لاله هاجر احنا رجعنا معاك. سلقتيها؟ سلقتها. صافي سلقتيها ودرتيها تسقطها. سقطرات. دابا غادي نديرها في الكوكوط. سير. اليوم ان شاء الله ما ممكن نديروا واحد الربعه ولا 5. ولكن ماشي شغلنا اليوم السبت. المتابعين ارتاحوا شوية اخويا، نبقاو نفيقوا بكري. السبت ما فقناش بكري. خويا مالنا مولاها ربي، فيقوا شوية. فيقوا اخويا شوية مع السرويه، مالنا بحال المدرسة ورا ما نفيقوا. دابا راه العطلة. راه العطلة بقى فيها غير يوم وغدا. شكون بحالنا المتابعين تا هو تيجاهد في النعاس السبت والحد. حنا راه صافي راه غير راه قلت لكم ما عادش كنفيقوا في المدرسة. راه في ايامات المدرسة حتى السبت كنفيقوا بكري. حكا حتى السبت تيقرا السبت. بجوج. ابتسام تتقرا السبت حتى هي تتقرا. ماشي عارف. 7 8 8 7 7. ماشي عارف. اذا عندنا غير الحد. واحد النهار وقيلا وسط السيمانة ما تيقراوش بالنهار بجوج. كيقراو في ثلاث ولا العشية. الاربعاء كيقراو وقيلا. في العشية المهم بجوج. داك الصباح ما كنصبحوش فايقين. أيوا، المهم تتكون المتابعين. قاري ضروري فيق بكري، واخا ما كانوش قاريين في الصباح. تتولف. تتنوض كتوجد لهم عاوتاني بكري باش غيتغداو باش يمشيو يقراو في العشية. مشكل. المهم المتابعين واحد السيدة قبيلة قالت لك واش كروية درتيها في الطعام، كي جات ما عمرني درتها. حتى حنا المتابعين ما عمرنا هذيك درناها وقيلا. المتابعين عطات لي خالتي السعديه، تحياتي لها من هذا الفيديو. كنا مشينا عندها وكنا درنا كسكسو عندها، هي عطيني منها مدقوقه الكروية وقزبر حبوب مخلطين، وقالت لي غير عطاتني منهم وقالت لي بقيت هي دارتهم في الكسكسو. خالتي السعديه طيابه راه حرايفيه في الطياب. تبارك الله عليها. واحد الطياب تبارك الله ما عندي طيابها واعر الصراحة. وقالت لي واش ما كديريش انت هادي؟ قلت لها لا راه ما كنصحبش كروية كدير كسكسيه تعطيها ليا. قالت لي انا راني طاحناها مخلطه هي وقزبر حبوب وعطاتني منها. دابا هي حتى هنا غنديروها. لا، هذه دابا ماشي هي. داك هذا قزبور. قزبر حبوب وهذا كمون. اه هكاك. هذه واحد المطيشه حكيتها. ايه، طبيعيه بلديه. هنا غادي ندير كمون، هنا سكينجبير وبزار، خرقوم التحميره هي مليحه، فيها اصلا الليدام. غنزيد واحد شويه زيت البلديه، هي فيها الشحمه. هذا قزبور، قزبور ومعدنوس كنجيبو من المتابعين مع شويه بعيد باش نجيب هاد الشيء، الا خليته في الثلاجه تيخسر جمد. الثوم هي غادا نقيها، هي كتبغي الثوم القليل والثوم والربيع. بغجتها يا خويا، بغجتها. هادي زوينة بغجتها. في الثوم هي هذيك. ماما ماما، لا شوفي. شنو غنزيدو دابا؟ حاجه زويته بلديه. صافي. شحال هاد غزازه خضراء يا خويا، سطحنا. سطحنا. معليش معليش. زويته بلديه. ضربيني ونضربك ما شافنا حد. ها انتم المتابعين دابا. تقلع واحد شويه ونزيد عليها هاد الحمص ونديرها نسد عليها ونخليها طيب. على المتابعين خليكم معنا ما تمشيو فين. هاي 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 هاي. كنتي تتقليها، انا نسيت راه مشيت انا ندابز مع واحد التلفازه المتابعين. دابا تقلات ندير الحمص. دير الحمص ونخرجوا للعافيه نخبزوا الخبزه للاخوان. الخبز خمار ها هي. عمرنا ما خبزنا فيه الخبز. انا باقي ما خبزتش خبزها الحمص. تيجي الحمص. جبتها من الفريكو حتى نديرو في الفريكو. مزيان ديما فاسك. ما بغيتو غنلقاه. ديما يبقى فاسك. هو اللوبيا نجيبهم تنفسكهم يباتو فاسكين ليله كامله، صافي نديرهم في الميكات وكنديرهم في الفريكو، ما بغيتهم تلقاهم موجودين. نزيد وحده. لا غطيها فين وصافي، ما غاديش تعاود. ما غاديش تعاود تزيد لا تنقص. شحال تشهيت فيها شي زويتينات يا هاجر. ما كاينش هادي حتى حمص يجي. المهم المتابعين الغوالي غادي نسدو عليها، طلق الصفاره نيشان العشاء الفورنو الفران خبيز الخبزه الاخوان والاخوات، يلا ومعنا كاملين. اشتعلي ايتها النار شريره. دابا المتابعين غيقول بناش دابا خاصنا ندفعوا ليه العافيه. حفظنا ليه قوالبو عافيه وشي عويدات غلاض. واخا دابا واحد الشاقور عندي توضر، بغيت نقص من هذا. نخليه يذوب ويتقطع بالعافيه. داكشي اللي كاين. ايوا ندفعوا ليه العافيه مزيان باش ما تدفعيش وجهك حتى هو هاجر يدخل غير من تمايا ودفعي بشي عود. صافي غنمشي صيفطي صيفطي العافيه هنايا غتدخل شويه، زيديها بشي عود وغادا تزيد. تنخبزو مع الجوج يا ديال العروبيه يا ودي. كاين شي خبيز مع الجوج المتابعين ضحكوا علينا باقي ما شادينش ال rythme. كان واحد العود هنا طيبنا به البارح واقيلا. طيبنا به طعام. العويد اللي غادي شو البارح شحال قداد ديال العافيه. المهم خليكم معنا المتابعين، ما تمشيو فين. اسيري دابا يدخل الدجاج للعجينه. ها انتم المتابعين، ولكن كنظن بانني غادي نخرج هاد الفران، غادي نخرجو، ونهار تكون الشتا ولا شي حاجة غادي نغطيه، لان كيدير الدخان وغادي يرد الكعشه كحلة يا المتابعين، غادي يردها كحلة. غادي نخرجو لهيه حدانا برا في الهواء الطلق، صافي يبقى يتغطى. راه عندي ال bâche ديالو. قلت لهم راه غادي نخرج الفران برا ونبدا نغطيه، وتمايا ندير غير بلاصة الكانون غادا تجي الوسط، نحولو هنا ندير ليه البنية ديالو بال brique والحمري، وهذا ان شاء الله غنشارككم مع المتابعين كيفاش غادي نصايبوه. ان شاء الله هذا نخرجوه نبقاو ندخلوه غير. هذا غادي نبقاو ندخلوه غير في الوقيته اللي غتكون الشتا. فين هي الشتا؟ الناس في اوروبا شبعانين الشتا، تبارك الله عليهم، الله يعطيهم على قد النفع. حنايا الحرارة المتابعين، عرفتي راه العافية عندنا هنا، والعراسات، تسمعوا العراس. هوب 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 هوب، كاين غير الهيو تما، ماشي كاين هاد العرس هذا. كاين هاك. كاين هكاي. جيت الحانوت. هذا الحانوت. تحرقي لي الباله هذيك. بدات تتكحل، شتيها. صافي دابا غادي تاكل العافية غير تهرس. لا، الفوق ال bâche. بدات يكحل الدخان. الدخان. حتى هذيك اللي قالوا لي المتابعين ديال الالومنيوم حتى هي زوينه، ولكن من الاحسن يخرج برا، من الاحسن. حيت حتى القصب صعيب عليه. كسب صعيب. كانون بحال هكايا كتكون مثلا تحت في هاد الحفيره هادي مقابلو كذا، ماشي بحال الفران. سير. ها؟ ثلاثة تما. شحال درتي؟ ستة؟ درت ستة. إيه صافي. أنا شوية على الفران ولكن ماشي مشكل. الخبز خمر بزاف. صافي غير مهدى. بسم الله. صلاة عندك. صلاة على النبي مغرق. شو الحرارة دابا فيه؟ 300. 300 ليه باش يطيب دغيا. صرمي وعاود لا طال. نقول لكم بالضبط المتابعين شحال غيشد ديال الوقت. شحال؟ انا نقول لكم بالضبط، بلاتي نقطعوا الفيديو باش نشوف الوقت. 4 دقائق المتابعين. حيد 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 حيد. الزربة غادي تحمر، خصنا نطلع. خليها تم، خليها تم. كيفرمي وحدة أخرى، لا تحمرت ما فيهاش. تحمرت. وحدة أخرى. وتا 4 5 دقائق. واو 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 واو. الزربة. إيه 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 إيه. سرعة البرق هذه. إيه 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 إيه. بلاتي تزرب. إيه. شي وحدة أخرى هنايا. ساد 3 دقائق خرج ما قراق. الزربة تبارك الله. ما شفتش تبقى غادي. يا. سخون. خبز رابحة 3، خبز الشعيبية 2، خبز فاطمة 5، خبز الحليمة 3. أرى اللاطا شحال عندك؟ 50 ريال. أباز لهذوك صحاب الخبز أخويا، وكي كيديروا تا كيعقلوا عليا. أنا خبزنا ما بقيتش عاقل، إلا هي اللي رمينا الأولى من اللي رمينا الثانية. هما سبحان هما الله. تيلحق تيدفع لك 600 في فران. وتيعقل على كل وحده. تيحط عمر حنا جبنا شي خبزه ديال شي واحد تنجيبو القراص تيتلف هادي، ولكن الخبز طير تتعيا، تيمشي خبزك تيجي خبزك. باز ليا اخوتي والله الا باز. ما سبحان الله العظيم. باز. كي تيديروا تيعقلوا. تسليم تسليم. باش كيكتب عليهم السميات ولا. كنت يكتب عليهم شي سميه، شي تيكيتا ولا يدير لهم ما شي. كاينش شي سميه ولا شي حاجه، داكشي عندهم في العقل، سبحان الله العظيم. المهم المتابعين، ها خبيزاتنا، اللي تحرق تحرق واللي تعوج تعوج واللي تحمر. شوطت شوطت. ديش عليا المتابعين. لا، التجربة الاولى في الفران. اول مرة التجربة غنخبزو الاولى فيه. زوينه. هذه هذيك هذه هي اللي مشات. تحرقت، هذيك هي اللي تحرقت. هذه حاطها هاجر في توجيهها. تحرقت لها غير جهه. حرقت لها جهه. هذه مزيان، هذه هذيك هذه محمرة هذه هي. مزيانه هذه. هذيك هذه هي محمرة هي هذيك. مزيانه، هذه مزيانه هذه. هذيك حتى هي شوية هذه مزيانه. مزيانه. ولكن عندها واحد الجنيبات. هذوك الجنيبات غتدخل الجمر للاطا. الجنيبات ما غيتفرع. ديرش وحده فوق وحده وتراكبهم صافي. لا، ما خصنيش نقول للمتابعين فين محروقه. هاي هاي هاي. هادي. هاي. هادي. هادي. ها يعني 99%، 99.99%. هي ما محروقاش بزاف، راه بحال لا. تحمرت. تقرملت، ها انت شتيها. تحمرت بزاف. ها شتيها، هي تبان لك ميكنا عليها واحد شويه، بقينا نتعاودوا انا وهذا. تحمروا مزيان هاد. ها انت. الخبز المستينات. شحال سخون، واه سخون. مجعب واعر. مجعب. فيه واحد الريحة زوينه. وهذه غنتحرق عاوتاني. صافي نبقاو حاضرين هادو ونخليو هادوك يتحرقوا. مازال مازال. ها؟ مازال هادوك راه هبط الحرارة ديال الفران، داكشي عطاك. خصهم يزيدو شويه، لا. لا. شي جمر، لا هي تنفخت. هي تنفخت. هما راه فيهم الجوع. ماشي، خلينا نحرك ليه الجمر شوي. راه طاح برد. طاح ليه الجمر برد، هو تيبرد بالزربه. ما تجيبيش من هذاك الجنب، هذاك الجنب هو اللي تخليه فيه، تبع من الجنب الاخر هاكا. انت داك الجهة كاين فيها حديده ديال الغاز. ايه، تشجيعات هاجر، تصفيقات تصفيقات تصفيقات. خرجتي عليا الصيمكه. ها هكاك هو اللي خصو يترمى، كي هكاك دفعهم غير بهذيك خشبه. لا. راه خاص ما يقيسوش العافيه، ما يقيسوش تيوطو. عويد عويد. ها هي هذيك الخشبة اللي كتدفع بها. حيد حيد. لا. وعاد بها غير دابا دفع تاق الموقف، غتبقى تقلب عليها حتى تحرق. راه بدات يدخل معاها الجمر في الجناب. هذيك قداميه من الهي. خاص قيسه عويد. تعلمتي تشدي الكاميرا اخي. لا شوي، لا سير غنعفط عليك. حيد روحي. شنو نسميها مارتيس؟ سميتو. ها خبزك هاجر، عيطي مني ما تعاوديش تسولي عليا. اجي نقادو، يلا باش نمشي. هاكا شد لي شنو التليفون. تقاد؟ هاد الخبز نوريهم اللي تعوجت ولا تحرقت. كاين غير نخليهم مع مصطفى دار فيهم. هذوك رميتهم دار فيهم الرماد، خصهم يتنفضوا. كاين ما خصنا. يا كون كانت البيتزا هاد المرة يا المتابعين. كون جات واعره. عرفتي كون كانت البيتزا يا المتابعين. كنتسخن. وكون راه العجينة ديالها دابت. كنتسخن الفران مزيان. سخن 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 حتى شعلت فيه العافيه. ها انتم والله الا متابعين، الخبز جا زوين، خاص يتحرك ويتعوج، المهم. خبز الدار هو هذا من الجنيبات، وحيده اللي خرجت فاصة. ايه، تشجيعات هاجر، تصفيقات تصفيقات تصفيقات. خرجتي عليا الصيمكه. المتابعين، نكذب عليكم، انا راه بنت العربيه، ولكن راه ملي كنت عند با راه ما كناش كنقربوا حنا لهذا الشيء. شي ما كناش نتكلفوا به. كانت تكلف به دادا. عيالات. امي. كبار. حنا كنا حيت غير كاين الفران الشقة ما ديال تيقول الدار. غطير حتى تعيا غيقولك. حنا كنا الا بقات غير جميرة تالفه حداك مشات تحرق لك هاد تحرق لك الحاشية، تحرق لك الحاشية ولا تحرق والله لك. الا راه جا زوين. ها شجعوني، ما تقولوا لا عوجه لا ما محروق. تقولوا والو المتابعين، تقولوا حتى كلمه. لا. ها انتم. هذيك. المهم راه جا مجعب وجعنا في الزينات. جا مخرق بحال البغري. يلا نمشيو نشوفوا ديك شي لا التقاليه. بلاصه. نمشيو نشوفوا ديك تنتعلم. نمشيو نشوفوا ديك التقاليه المتابعين. لا، من الصغر كنا ما كنديروش حنا هادشي، كانت كديرو امي. صافي تزوجت، مشيت للمدينه، ايوا راه المدة ديال 12 عام في المدينه. 12 عام. رجع عاوتاني للعربيه. مشكل. عاد بدا هادشي. انتقالات شتوية المتابعين، انتقالات شتويه. هادشي. الله يعطيك الصحة هاجر، والله الا برافو عليك. حنا تنكتشفوا دابا. ملي كنت دابا نهار على نهار، شي نهار على نهار طياب عليه حتى غتعلم. تحدي لي قوالبو. المرة الجاية والحقاره. شنو هاجر، المرة الجايه؟ المرة الجاية غادا نشعلو بكري حيت غتشعليه دابا ما بكري. شعلتوش بكري وخمر ليا الخبز بزاف. زيرنا الخبز. غادا نبقى فيه غير نعجن الخبز نمشي نشعلو هو. وتخليه يطيح الجمر على يطيح الجمر وتكحزي الطرف وتمسحيه. غنمشي نطلع دابا، نطلع نجيب الدوم المتابعين، راه كاينه واحد الدوم عندنا اللي هي حدا البيت. غنطلع نجيب الدوم وغنديرو في واحد العصيه باش نبقى نشطبو. تحيد الرماد وترمي direct. ترمي ترمي الخبز كلشي في direct. دقه وخرج. حتى المتابعين ما كان ما خزن عليكم، ملي كنت كنطيب الهيب داك الفرا اللي كنا درنا كانت تكون معايا نجاة. هي تتعرف. كانت المهم تكون راده معايا البال. صح. دابا بوحدي قبل. قابلين عليك هاجر. تعال تعالي نمشيو نتغداو، راه كاين الصاد باقي كاع ما صلينا حتى الظهر. اس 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 اللهم عرفتي المتابعين دايرة بامي، واش غنقول لكم، الله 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 الله. انا نتغداو هنا، انا راه اختي ندخلوا في الدار شويه. شنو تديري؟ صافي. الله، معسل يا المتابعين. حتى اختي حتى ضربنا الجوع. ثلاثة ديال المتابعين، تفرجنا في كورة، تفرجنا في ماتشات. هادي ديال الحرام تتبغي طيب مزيان. تطيب يلا تنفكها شوية بالطيب. البلول البلول ها البلول. المهم المتابعين، هذه غديوتنا، لا يخطيكم، هذا خبزنا، الله يعطيكم الرضا. غادي نقول لكم تهلاو ليا في راسكم، وتهلاو لينا في لاله هاجر، وتهلاو لينا في الفيديوهات، ونتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو اخر باذن الله. غادي نقول لكم نهاية اسبوع موفقة لكم كاملين، دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم المتابعين، الى الفيديو الجاي ان شاء الله.